السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. في الفيديو ده هشرح كل حاجة تخص الغسالة الفوق اوتوماتيك اللي هي التوشيبا. كل التساؤلات اللي انت بتسألي عنها، سواء ازاي احط المسحوق، ازاي احط الزهرة، ازاي اظبط البرامج بتاعتها، ازاي انضفها، ازاي انضف فتحة الفلتر، كل حاجة وكل التساؤلات اللي انتوا بتسألوا عنها ان شاء الله هتبقى في الفيديو ده. بس قبل ما نبتدي ما تنسوش لو لسه اول مرة تشوفوا القناة تشتركوا من زر الاشتراك الاحمر اللي في اسفل الفيديو على اليسار، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وتختاروا كلمة الكل. وما لو عجبكم الفيديو ما تنسوناش بقى في اللايك والشير. وتعالوا نبدأ بقى هنعمل ايه. اول حاجة معايا هي المسحوق، وناس كتير بتسأل استخدم انهي مسحوق، انهي مسحوق ينفع مع الغسالة. طبعا الغسالة الفوق اوتوماتيك ينفع معها اي نوع مسحوق، سواء العادي او الاوتوماتيك. بس عشان تجيبي مسحوق كويس وتوفري، فانا هقولك على اسمين انا استخدمتهم وهما اقتصاديين جدا. اول نوع معايا اللي انتوا شايفينه قدامكم ده هو فيلفيت. فيلفيت سواء اللون دوت او اللون ليه لون تاني كده سماوي، او هو اللي هو اللون اللبني، الاتنين حلوين جدا واسعارهم حلوه جدا واقتصاديه. يعني دوت 2 كيلو ب30 جنيه، يعني الكيلو ب15 جنيه. فحلو جدا. في ناس ما بتقدر يعني ما بتعرفش تجيبه، او ما مش بتشوفه او مش بتلاقيه. خلاص انت معرفتيش توصلي له، في حاجه تانية اسمها اوكسي. طبعا ده مشهور جدا، يعني هو مش عندي دلوقتي بصراحه، لان انا من ساعه ما استخدمت في الفيت وانا ما جبتوش تاني. بس انتوا عارفين اوكسي كلكم ومشهور جدا. فاوكسي برضو ممتاز ويعتبر اقتصادي، لان الكيلو منه تقريبا ب20 جنيه. الاتنين حلوين قوي، والاتنين في بينضفوا كويس جدا وبيعملوا ريحة حلوة جدا جدا في الهدوم. وده بالنسبة لأول حاجة هي نوع المسحوق والحيرة اللي احنا بنبقى محتارينها نشتري ايه وايه اللي هيبقى كويس. تاني حاجة بتقابلنا والبنات خصوصا اللي لسه متزوجات بيسألوا عليها كتير، احط قد ايه مسحوق للغسيل بتاعي. طبعا انا عشان ولادي يعني يعتبر برضو لسه صغيرين، فانا يعني بعتبر بزود المسحوق شوية وباخد 200. طبعا اللي عندك الكوباية دي هتلاقيها متدرجة زي ما انت شايفة كده، في 200 في 230 وفي 150 وفي 100 وفي 50. لو ما عندكيش الكوباية دي ممكن بتحددي بالكوباية اللي هي المج اللي احنا بنشرب فيه الشاي، بيبقى 200 بالظبط. خلاص اهو. طيب لو انت هدومك او هدوم زوجك نظيفة فممكن تحطي 150، يعني كوباية الا ربع من الكوباية بتاعة الشاي اللي هي المج الكبير. خلاص. طيب تعالوا اقول لكم احنا بنحط المسحوق في الغسالة ازاي. بحط المسحوق في الغسالة بطريقتين. اول طريقة ان انا احطه في القاع كده. خلاص. واللي انا بقول لكم عليه ده كان العامل الصيانة اللي جالي، او الله اعلم هو مهندس ولا ايه، المهم اللي هو بيجي يركب لك الغسالة هو اللي كان قايل لي كده. الطريقتين دول، يا اما بتحطيه في القاع هنا وقبل ما تحطي اي حاجة، يا اما بتحطيه في الدرج ده، في درج المسحوق ده. خلاص. بالطريقتين دول. خلاص، يعني ما تحطوهوش فوق الغسيل. مع اني ساعات بنسى وبروح حاطه فوق الغسيل وخلاص، وبرده ما بيحصلش حاجه. بس دول طبعا افضل حاجه عشان المسحوق معاكي يدوب في الميه قبل ما يبتدي الغسيل، وده بيبقى احسن طبعا. والسؤال كمان اللي بيقابلنا واحنا بنحط الغسيل في الغسالة، احط هدوم قد ايه في الغسالة عشان تنضف وعشان ما يكونش مثلا الهدوم كتير غلط عليها او كده. مبدئيا هو كان المهندس قايل لي ان الغسيل ما يعديش نص الغسالة هنا. خلاص. ده طبعا الغسالة تفضل معاكي كويسة وقت اطول، وكمان الغسيل بينضف كده اكتر. ده بالنسبة لأي غسيل عادي. خلاص. طيب بالنسبة للغسيل اللي هو زي مثلا الحفاظات بتاعت السرير، خلاص، اللي هو زي ده كده اللي احنا بنحطه في الشتاء، الدفايات يعني، او الملايات. بتحطيها بطريقة معينة عشان سببين او عشان حاجتين. اول حاجة عشان ما تتلفش كلها في بعضها. خلاص. وتلاقيها كل الغسيل كده شابك في بعضه. تاني سبب عشان الغسيل يلف كويس في الغسالة ويبقى سهل وما يبقاش تقل على الموتور. وكمان هتاخد معاكي كده يعني غسيل، كمية غسيل اكتر. طيب انا عملت ايه اهو، انا طبقتهم بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده اهو. وهبتدي ان انا احط. بصوا دي حافظة
او دفايه للسرير، المفروض طبعا ان هي ايه تكون يعني هايشه او كده، لكن بالتطبيق بص هتاخد كام واحده. اهي ادي التانية، وجيت احط هنا كمان التالتة، بس طبعا كده هيبقى كتير قوي على الغسالة وهتقعد تلق معاكي وهتقعد تخبط. بصي بقت قد ايه، مش هينفع طبعا احط التالتة دي. انا حاولت احطها بس هي يعني الغسالة وقفت وعطلت واضطريت ان انا اشيلها. فطبعا الافضل يا اما تسيبيها بالاتنين، يا اما بتزودي مثلا معاهم اي حتتين غسيل كده يكونوا خفاف. حتى لو انت شايفاها كده وصلت للنص، لا بس هي تقيله، الدفايه اساسا تقيله، فيستحسن ان انت ما تحطيش التلاتة دول، اتنين ومعاهم حاجه خفيفه. تعالوا نشوف بقى برامج الغساله بتشتغل ازاي. انا كده حطيت الغسيل زي ما وريتكم، تمام، وهبتدي ان انا اشغلها. حطيت الفيشه طبعا، وهبتدي ادوس على اول زرار التشغيل اللي هو الاون. خلاص هي اشتغلت معايا. بعمل ايه انا في العاده بصراحه يعني هي كده اساسا بتظبط نفسها. لو انت عايزه تعملي ستارت هتشتغل عادي مفيش اي مشكله. يا اما لو عندك الغسيل محتاج ان هو يتغسل اكتر، في حاجه اسمها دوره غسيل ثقيل اهي موجوده عندك هتلاقيها. خلاص دي اللي انا بختارها بصراحه عشان الغسيل ينضف معايا. تمام، وبظبط بقى هنا غير الظبطه اللي هو ظابطها دي، يعني بسيب دي بس اللي هي مرتين، بيشطف مرتين. بعمل ايه هنا؟ اول حاجه في الغسيل بخليه 12، وهنا بروح دايسه عليها تبقى 2، وهنا بعصر كويس طبعا عشان احنا في الشتاء. في الهدوم الشتوي بعمل كده وخليها 9. في الهدوم الصيفي الخفيفة ممكن تبقى 1، ولو اتقل شوية تبقى 5. اهو انا عملتها ايه على 9. وهنا بتظبطي المية زي ما انت عايزة، او لو مش عايزة تظبطي المية ودوستي كده اهو، هي بتبتدي تحرك الغسيل وتوزنه. ده كان كلام برضو عامل الصيانة او المهندس اللي جه ركبها. اوقف. تمام. هي بقى بصي، هي لما ظبطت على اخر حاجة، فانت مادام وصلتي بالغسيل لحد نص الغساله هي هتظبط لك على الاخر اصلا. عايزه تختصر الوقت تروحي دايسه وجايبه الاخر وخلاص، وبعد كده بتدوسي ستارت. تمام، وهي بتشغلها. واظبطي كمان البرنامج بتاعك، اظبطي البرنامج بتاعك خليه مستسيستم على الورم اللي هو الدافي. خلاص الا طبعا في الغسيل الابيض. ودورة الغسيل الابيض ان شاء الله هحط لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. تشوفوها وانا شارحه فيها ازاي انا برضو بشغلها في النقع ازاي، وهقولها لك دلوقتي برضو. خلاص بس كده. وبعد كده بتبتدي بقى ان انتي تعملي ستارت. بس لما بتظبطيه على دافئ هو بعد كده لوحده تلقائي بتيجي تشغلي اي دورة من دول بيعمل لك ورم لوحده بس. وبتروحي دايسة على زرار التشغيل اللي هو ستارت، وتسيبيها تعمل دورتها خالص. وتيجي طبعا هنا في الاخر خلاص لما بتيجي تشطف هنا بتحطي بقى المعطر بتاعك على الغسيل على طول، او بتحطيه هنا كده. خلاص يا هنا يا هنا بتفتحي كده وتحطي المعطر بتاعك. طيب بقيه البرامج بشغلها ازاي؟ بقيه البرامج بنختار من كلمه دوره. فطبعا اول حاجه بحط الفيشه وبدوس اون اللي هو التشغيل، وبعد كده هو بيديني اعتيادي. اول واحد اعتيادي ده لما يكون الغسيل عندك لبس خروج مش متوسخ قوي او كده، او هدوم الالتساخات بتاعتها بسيطه، بتختاري اعتيادي وتدوسي على ستارت، يعني البرنامج ده مناسب ليها. خلاص اللي هو 8 دقايق 5 دقايق عصر وشطف مرتين، وبتدوسي وهو بيوزن الغسيل حسب ما انت حطاه وبيشتغل. تمام، ده بالنسبه للاعتيادي. عايزه تغيري زي ما قلت لك، عايزه مثلا غسيل تقيل، فبدوس على كلمه دوره اللي هي دي، دوست عليها فادتني التاني الاختيار التاني اللي هو غسيل ثقيل. خلاص، وبرده بنفس الطريقه عايزه تشغلي على طول. تمام، لا انا حاسه ان انا محتاجه غسيل لمده غسيل اطول، او محتاجه فائض الشطف يكون اكتر. انا بظبطها حسب ما انا عايزه. يعني انا مثلا هنا لو عايزه 12 زي ما وريتك، عايزه 2 هنا بدوس كده اهو وبتختاري ده. بالشكل ده خلاص بيديكي فائض ده بتستخدميه لما يكون مثلا لبس بيبي وقاشط عليه وفي ريحه مش كويسه وعايزاها تروح من الغسيل، اعملي الفائض بيخلي لك الغسيل جميل جدا ومبيبقاش فيه ريحه كمكمه ولا ريحه اي حاجه. تمام، ده بالنسبه للفائض وبالنسبه للعصر وبالنسبه لدوره الغسيل التقيل. طيب عايزه تعملي شطف تقيل. شطف التقيل ده لما تكوني حاطه حاجات يعني تكون حاجه حاطه حاجات عايزاها تتشطف كذا مره،
مزوده المسحوق، حاجات بتبقى كتيره. طبعا هو المفروض ان فيه بطانيه، بس البطانيه دي المهندس ساعتها قال لي بلاش تحطي بطانيه. البطانيه المقصود بيها طبعا الحاجات الخفيفه جدا زي ده مثلا، الدفايه بتاعت السرير وكده، لكن ما تحطيش بطانيه لانه بيبقى غلط. هما بيبقوا حاطين البرنامج وخلاص، لكن هو بصراحه ملهوش عمل، ملهوش اي لازمه. تمام، ده بالنسبه للبرنامج البطانيه. وقلت لك بالنسبه للبرنامج الشطف التقيل، بس انا ما بختارش الشطف التقيل ده خالص، انه بياخد ميه كتير جدا. خلاص، والفائض دوت بيحل محله، مفيش اي مشكله. طيب انا عايزه مثلا البطانيه، انا قلت لك ايه، النقع بقى. النقع ده للغسيل الابيض، والنقع ده مشكلته ان هو ما بيظبطلكيش ميه سخنه. مادام دوستي نقع وجيتي تختاري هوت، ما بيختارش هوت. ده البرنامج كده نظامه. فعشان كده انا بنقع الاول الغسيل على دورة عادية خالص اعتيادي، وبعمل سخن زي ما انا عايزة، وبقلل المية يا دوبك تغطي الغسيل، وتعمل مثلا 8 دقايق غسيل بس. يعني كل ده بلغيه ازاي؟ انا دوست كده اوف، وهبتدي اقولك بعمل ايه. بعمل اون. انا دلوقتي عايزه انقع الغسيل الابيض ليله مثلا، من بالليل لحد الصبح. بعمل ايه؟ بدوس غسيل، خلاص 8 دقايق دول كفايه. وبعد كده بدوس هنا ميه قليله، يعني مثلا مثلا دي لو عندي الغسيل قليل، او اللي بعديها لو الغسيل اكتر شويه. خلاص، يا دوبك تغطي الميه. هو دي كويسه قوي، لانك طبعا كده كده مش هتحطي غسيل ابيض كتير، يعني مش هيعدي نص الغساله. فاحنا مش عايزينه ميه فائضه، عايزه يا دوبك الميه السخنه تبقى سخنه جدا، والغسيل ينضف يعني من خلال الميه تكون قليله. تمام، بتظبطي كده وتظبطي كده زي ما انا دوست هنا وهنا. وبعد كده بتعملي ستارت. خلاص، طبعا اول 4 دقايق ولا دقيقتين كده بتحطي مسحوقك والاضافات اللي انا سايبها لكم في صندوق الوصف مع الغسيل الابيض، وتسيبيها تدور كده من غير غسيل لحد ما يدوب الحاجه فيها. وبعد كده بتروحي حاطه الغسيل الابيض بتاعك، هي بتكمل بقيه ال4 دقايق التانيين، وتروح واقفه. الميه ما بتصرفش ولا حاجه. خلاص، تسيبيها بقى الوقت اللي انت عايزاه. طبعا الغسيل الابيض يستحسن مثلا ليله كامله 12 ساعه كده، وقت طويل عشان ينضف. وبعد كده بتبتدي تشغلي الغساله تاني عادي على النقع. طيب هنرجع بقى للنقع. بعمل النقع ازاي؟ اهو هدوس اون، وعندي النقع بعمل الدوره، بقعد ادوس على زرار دوره 1 2 3 لحد ما يجيلي عند نقع. بصي اهو كده غسيل تقيل، كده شطف تقيل، كده بطانيه، كده نقع. خلاص انا دوست نقع. في بقى عدد الساعات. خلاص، هو ده مناسب بالنسبه لي التلاتة. التلاتة دي ما بتفضلش تلاتة، بتزيد ساعة كمان، لان التلاتة كده بيديكي عدد ساعات النقع بس. طبعا بعد النقع هي بتغسل دورة كاملة عادية اللي هي بتبقى 65 دقيقة تقريبا. خلاص، انت عايزة مثلا تزودي عن كده، بتدوسي من اختيار عدد الساعات، ضبط عدد الساعات اهو. خلاص، بدوس مثلا كده بيزود معايا اهو، بقى 5 ساعات. وبعد كده بروح دايسة على ستارت بس، وهي بتبدأ الغسيل بالشكل ده، وما بتغيرش البرنامج بتاعها. يعني انا دلوقتي لو وقفت وجيت اغير معاكم، انا وقفت كده اهو من ستارت وعايزه ازود، بصي انا بدوس اهو، ما بيغيرش ال5 دقايق، ما بيكترش عن مرتين شطف، ما بيزودش عدد ساعات الغسيل. هي بتقف عند كده. حتى زي ما قلت لك في الهوت الغسيل الميه تكون سخنه، ما بيرضاش يختار غير كولد او ورم. طبعا انت بتعمليها ورم في الغسيل الابيض، طبعا بتغيريها، هو اقصاه ورم بس. وبعد كده بتدوسي ستارت وهو بيشتغل على البرنامج بتاعه ده عادي جدا. لما تكون عندك بتفصل عشان بسبب ان مفيش ميه زي كده، هي كانت عملت انذار وادتني ايرور. وهي هنا يا دوبك كانت لسه الميه نازله، كانت عايزه تسحب ميه عشان الشطف اهو زي ما انتم شايفين كده. شايفين الميه عامله ازاي؟ اسفل الغسيل لسه مش عامل الضوء اللي هي الدايره دي. لسه ما تعصرش، يا دوبك الميه نزلت بس. طيب في الحاله دي بتعملي ايه؟ في الحالة ديت انا بشغل الموتور عادي، عندي مش شغال، هبتدي اشغله بالشكل ده، وارجع تاني للغسالة بتاعتي وهدوس على كلمة ستارت اللي هي ديت اهو. دوست ستارت بالشكل ده، هي هتبدأ تاخد مية اهي تاني، اشتغلت اهي. بس الموتور لما يجيب لها المية هتبتدي. ممكن كمان تعملي فيها دورة صغيرة، زي لو هتغسلي الشرابات او هتلمي فوط المطبخ كلها وتحطيها، بتحطي 150 تقريبا من المسحوق
بالشكل ده، لانهم حبه صغيرين فمش محتاجه تحطي المسحوق الاول ولا تحطيه في الدرج ولا كده، ممكن يتحط كده عادي. تمام. وبتشغليها بقى زي ما انت عايزه. عشان فوط المطبخ تنضف كويس خليها برضو على برنامج اللي هو دوت تاني واحد. بتدوسي الاول بتدوسي اون بالشكل ده. خلاص اشتغلت. بصوا على ورم على طول عشان تظبطها على ورم المفروض، وبيديكي اعتيادي. لا انت هتختاري من كلمه دوره كده، هتدوسي عليها هتجيب لك غسيل ثقيل، هيديكي كل الوسط ده. لا انا عايزاه يتغسل كويس فخليه 12. ها، وهنا هخليه مرتين، وهنا هخليه 5 دقايق لان هو مش هياخد وقت. والميه طبعا حسب عشان دول حبه صغيرين يعتبر، فبختار الميه ما تكونش اخر حاجه، يعني اخر مستوى اللي هو ده. خلاص. وبعد كده بعمل ستارت، بدوس ستارت بس الميه بتشتغل عندي بالشكل ده. تمام كده. طبعا عشان الميه جديده فبتشتغل عندي بالشده دي، وعشان انا كمان لسه عامله منضفه الفلاتر بتاعت مداخل الميه، فما شاء الله الميه بتزيد عندك. الميه عندي يعني بتبقى جديده بالشكل ده. هنا بقى هنشوف احنا بننضف الفلاتر بتاعت الميه ازاي، مداخل الميه الساقع والسخن. طبعا لو انت لسه هتجيبيها لازم يكون عندك توصيله سخن وساقع، عشان الغساله ما فيهاش سخان. بقفل الحنفيه من ورا زي ما انتم شايفين كده اللي بتدخل الميه قبل ما ابدا في اي حاجه، وبشيل الفيشه طبعا وابتدي افكها كده. هي بتبقى جامده شويه، معلش حاولي وهتفك معاكي يمين وشمال كده تعمليها. خلاص. بصوا هي هنا هوريكي الترسبات بتاعه الميه قد ايه. طبعا الميه ما بتبقاش نظيفه 100%، فبيبقى فيها ترسبات ورمله واتربه وكده. بصوا كلها بتبقى على الفلتر. بنضفها ازاي؟ بجيب فرشه قديمه بتاعه سنين، خلاص، وبرش وبدورها كده واطلع الحاجه اللي فيها. خلاص. بطرفها كده زي ما انتم شايفين، هتفضلي تدوري فيها كده لحد وتطردي الرمل ده بره خالص بالشكل ده. وبعد كده بجيب مسحوق في ميه، انا حاطه مكونين كده على بعض، اسيبه لكم في صندوق الوصف، وبرش زي ما انتم شفتوا كده، وبرجع اعيد عليها تاني بالفرشه عشان ننضفها تماما وتبقى ما فيهاش اي حاجه. بتنضفيها كل شهر مع دوره الخل اللي بتعمليها للغساله، واقولها لك ان شاء الله برضو النهارده في الفيديو. عشان الميه عندك تبقى شديده على طول. وطبعا بتعرفي لما تلاقي الميه عندك ضعيفه بتعرفي ان هو ده السبب، فبتنضفيها بالشكل ده. خلاص انا نضفتها كده تماما، وهبتدي ان انا اركبها. وبعد كده هعمل وصلة السخن كمان بنفس الطريقة. طبعا تربطيها كويس جدا لحد ما تتأكدي ان هي تمام، عشان لما تيجي تشغلي الغسالة ما تسربش معاكي مية وتنزل على الغسالة يعني وتبوظ الدنيا. خلاص بتقرطي عليها كويس جدا لحد ما تحسي ان هي خلاص اتقفلت زي ما جيتي فكتيها. كمان افرضي ان هي مثلا المية عندك قطعت وهي لسه مكملتش الدوره بتاعتها، بتعملي ايه؟ كل اللي بتعمليه ان انت بتشيلي الفيشه، بتفصلي الكهرباء عنها، ما تجيش ناحيه الزراير خالص. واول ما تجيلك الميه توصلي الفيشه تاني، وهتدوسي على اون اللي هي دي للتشغيل. هتدوسي على اون، بعد ما تدوسي على اون هتدوسي على ستارت، بس كده. بعد كده هنعمل دوره خل للغساله. دوره الخل دي فايدتها ايه وبعملها كل قد ايه؟ دوره الخل بعملها كل شهر. خلاص كل شهر ونص، ده لو نسيتي يعني. بتظبطي من اون، خلاص بتفتحي اون يعني تشغيل، وبعد كده بتختاري من كلمة دورة دي تنظيف الحوض اللي هو اخر حاجة عندك ده اهو. تفضلي تدوسي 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 لحد ما توصلي لتنظيف الحوض. تمام. بس بعد ما توصلي لتنظيف الحوض بقى المفروض ان انتي بتعملي ستارت بعد ما تحطي الخل. خلاص بتحطي كوبايه خل لو انت منتظمه، وكل شهر يبقى كوبايه خل. والكلام ده برضو كلام صيانه توشيبا اللي جالي وركب لي الغساله. كوبايه خل بس يكون خل مركز، لو الخل مش مركز يبقى كوبايتين خل كفايه جدا. في ناس بتحط ازازه كامله، بس انا بحط بصراحه كوبايه او كوبايتين لما بقالي مثلا فتره ما عملتهاش او غبت عليها شويه. خلاص الكوبايه اللي هي المج اللي هي ال200 دي اللي احنا بنشرب فيها الشاي. طبعا دورة الخل دي مهمة جدا جدا ان انت تعمليها، مش رفاهية يعني. دي بتحافظ على اداء الغسالة، والاخرام اللي انت شايفاها دي من جوه المية اللي بتصفى طبعا بيبقى فيه فتل ووبر والكلام ده كله، فهي بتنظف الغسالة من جوه كويس جدا، وبتحافظ على اداء الغسالة ان هي بتفضل معاكي شغالة وما بيحصلش فيها اعطال كتير.
بس هي بقى بتظبط كده تنظيف الحوض، هو ده اللي بيبقى منور، تنظيف الحوض وعدد الدقايق اللي هو ال65 بتسيبيها وهي بتكمل دورتها عادي. طيب عندنا بقى اخر برنامجين انا كنت عايزه اقول لكم عليهم. عندك اول حاجه تجفيف الدوران السريع، وده لما بتدوسي عليه، انا هوريكي دلوقتي، احط الفيشه بس. لما بتدوسي عليه هعمل مثلا اون بالشكل ده اهو، تمام. بتديكي الدوره اللي انت عايزاها، وبتدوسي بعد كده على الدوران السريع، تمام. ده بيزود حوالي تلت ساعة على وقت الغسيل الأصلي، وبيخلي الغسالة تدور بسرعة جدا جدا وهي بتنشف. فطبعا ده بيبقى حمل كبير قوي على الموتور وعلى الغسالة، يستحسن ما تستخدمهوش. ولو عايزة تجففي جامد يبقى تجففي من رقم 9. بعد كده ده الدوران السريع. بعد كده عندك ضبط مسبق لعدد الساعات. هفصل كده من هنا من اوف، وهفتح تاني. الضبط المسبق ده ان انت بتجهزي دورة غسيل قبل ميعادها. يعني انا مثلا عايزه اغسل بعد ساعتين، ينفع ان انا احط الغسيل في الغساله واظبط البرنامج بتاعي واظبط الوقت اللي انا عايزاها تشتغل فيه بشكل تلقائي من غير ما اجي جنبها. بعد ساعتين، بعد 12 ساعه، هي من ساعتين ل 12 ساعه كده البرنامج مظبوط. عايزه تغيري اي حاجه، اي برنامج عايزه تغيري هنا، عايزه تظبطي الميه براحتك خالص. وبعد كده بتظبطي بعد كده عدد الساعات اهو. الضبط المسبق عندك اول حاجه بيبدا من 2، وبعد كده بيضيف ساعه ساعه اهو بالشكل ده لحد ما توصلي ل 12. هو كده خلاص. هتيجي تدوسي تاني، بتبداي من اول وجديد. وبعد كده بتعملي ستارت، وبعد كده هي بتوزن الغسيل عشان تحسب الميه اللي هي المفروض تاخدها قد ايه، تمام. ده الضبط المسبق لعدد الساعات. كده انا هكون رديت على اغلب الاسئله اللي جت على الغساله. في حاجات تانية انا عاملاها لكم في فيديو تاني عشان الفيديو طول معايا قوي، عشان ما اطولش عليكم يعني. ان شاء الله هعملها جزء تاني، استنوني في الجزء التاني عن الغسالة. بحبكم في الله، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.